كيف نعان. اروح اروح اروح. لبسه يا جماعة. يلا بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، صلوا عليه وسلموا تسليما. عسلامة خياتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. ليكم وحشة كبيرة كبيرة كبيرة، والله غير توحشتكم. واش اخباركم؟ ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير. Alors اذا كنتي اول مرة تشوفي القناة تاعي، ما عليك غير تشتركي في القناة وتفعلي الجرس هكا باش يوصلك اي حاجة نهبطها جديدة. ثاني حبوبات ديرونا j'aime كبيرة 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 من عندكم. هذه هي كيما روتين تاع اليوم، بزاف الشباب فيه تغيير. نقيت معاكم الكوزينة كامل، بدلت هذيك السلة، ما درت لكم جولة. هذه باينة كي نقولوا التغيير فيها جولة، ما كانش كيفاه. même كاين اللي قالوا لي تيتوشا شاركي معنا، شغل بزاف اللي عجبتهم الكوزينة تاعنا، ما حسبوها كوزينه كبيرة وكامل. الكوزينة تاعنا غير شوية، يا ربي يا ربي لا درتي فيها طابله خلاص تبلعت. mais الحمد لله. وتاني شغل الحوايج ماشي مكثرين فيها، سما دايرين الحوايج تاع الكوزينة غير اللي نحتاجوهم. سما عندنا شنابر الاخرين ونخبو ماعين تاوعنا وكامل. شوفوا كي يكونوا عندكم الضيق، نصيحة زعما نصيحة من عندي. شوفوا انا تخمامي كيفه، كل واحد وكيفه. شوفوا انا تخمامي كيفه، كي يكون عندي بلاصة ضيقه، مثل السكنة اللي راني نسكن فيها كريتها ولا نتاعي تكون صغيرة، الكوزينة تاعي صغيرة، نحاول شوفوا ما نشريش بزاف الحوايج، ونحاول كي شغل ما نغمهاش، ما نثقلهاش بالحوايج حتى تبان لي ما نعرفش كاع وين نخمل. كي ديروا حاجة شغل يا ربي ديروا خزانه. من الافضل اذا كانت عندكم كيما نقولوا الكوزينة صغيرة، ديروش خزانه، ديروا الخزانة تاع الفوق les éléments كيما نقولوا تاع الحيط. اما الخزانة راح تدي البلاصة. سما حاولوا نتوما تبدعوا، حاولوا نتوما تنقصوا. بصح الا كانت عندكم كيما نقولوا الكوزينة صغيرة وشريتوا وقعدتوا الحوايج غير تشروهم، ما تعرفوش كاع مين تبدو فيها، ما تعرفوش كاع مين تخملوا فيها. حنا الكوزينة تاعنا tellement ماهيش فيها بزاف حوايج، mais كي كنت نشوف فيها وكامل لقيت كاين شي حوايج غادي كاع نحيهم. بصح ماشي هاد المرة الجاية بس خلاص. هاد المرة ان شاء الله راني طريق رايحة لداري ان شاء الله، اذا كتب ربي ان شاء الله نوصل بخير وعلى خير. سما شوفوا راني ندير لكم الروتين في نفس الوقت راني غادية لداري، سما مازال ما خرجتش من دارنا. هذه هي هنايا. شوفوا خياتي كانوا عندنا شوية ماعين ماشي بزاف، قلت نغسلهم ونقيهم كامل. وتاني الفريجيدير تاعنا كان في حاله، سما كان لازم ليك شغل نحي كامل هذوك المنظمات، نرغويهم ونشللهم، ومن بعد نفوت برك مسحه خفيفة كيما نقولوا على الفريجيدير، ومن بعد نرجع كامل الدوزان. اصلا الخضرة كانت كيما نقولوا كانت شوية شوية، ما كانتش بزاف، ممكن الخضرة كانت فسدت، سما افرزت الحالة، ومن بعد رجعت كل حاجة في بلاصتها. هنايا راح نحكي لكم على الكوزينة تاعنا. شوفوا تعاودت زوج مرات، كي بغات تعاودها ميمتي عاد ما عاودتش ال faïence، ال faïence خلاته غير هو، mais الكوزينة عاودتها زوج مرات. المرة الاولى دارت هذيك ال faïence، بالك راكو شايفينه اللي تجي حبه كبيرة، normalement داير ب100,000 ولا 95,000 حاجة كيما هكا، دارتها كامل فوق ال potager. ومن ناحية lavabo خلت غير تاعنا كيما نقولوا القديمة، خلتها ماشي هذه، خلتها عادي. هي شغل فوق ال potager كان ضايع بالقوة، كي تشوفيه زعما روعه، رجع روعه. كنت ترجعوا الفيديوهات كاع القدم تشوفوا الكوزينة تاعنا كيفاه كانت. ضربه كي قعدنا نغسلوا الماعين قعد الماء يولي لنا شغل يسيح في الارض، كي شغل الماء ما ينشدش كيما نقولوا. lavabo ماشي مخدومة نيشان، وزاد تاني هذاك ال faïence اللي جا فوق ال potager ما جاش، ما خرجش كامل، ما خرج. دارت الحكاية وهي غير تضر لها على قلبها، parce que خسرت الدراهم وكامل شغل. بعد تخمم قالت tellement خسرت فيها، tellement ضيعت فيها، بصح خلاص لازم ندير لها رخامه. وكانت ماشي بزاف، كانت même pas في شهر من اللي خدمتها. شتا ولا هاد الضربة عيتها كي تغسل الماعين يرجع لها هذاك الماء، عادت كي دير عاد تلمد كامل هذوك الماعين وتغسل في الحوش. المهم تيملات كيما راكم تعرفوا، شغل des fois تبغي تجمع صراحة، des fois تبغي تجمع في الحوش وتغسل الماعين. ومرات تبغي هكا برك فوق ال potager وتغسلهم ليه ليه وتنوض من الطريق. من بعد وصلت على الرخامه كيما راكم تشوفوا جاو قاسو، tellement قلت لكم الكوزينة تاعنا غير صغيرة، دوك تشوفوها في اخر الفيديو. كانت قامت لها الرخامه normalement واحد 3 ملايين و500 هكاك، 3 ملايين و700 هكاك. ولا حسيتها شغل مانيش مخدومة، مانيش عارفه علاه، surtout في ديك السفيفه الفوقانيه normalement ما تجيش هذيك، تجي واحد شغل تجي واحد القطعة تاع الرخامه في بلاصة هذيك السفيفه الفوقانيه، حسيتها ماهيش مخدومة غاية والعلم لله. كي كملت الكوزينة كامل نقيتها كيما شفتوا فحفحتها، بصح من بعد قلت زعما المواعين كملوا، بصح كيما راكم تشوفوا مازال كاين المواعين، كاين الخير تاع المواعين. هنايا قلت واه نقي هاد ال frigidaire، tellement كانوا غاسلينها قبل العيد، بصح كيما تعرفوا نهار العيد كل حاجة ترموها فيهم، des fois كيما نقولوا même pas ما تستفوش على بها كشغل يتعسل هذاك الفريجيدير مع هذاك اللحم، surtout في العيد الكبير يتعسل بالقوة. خرجهم كامل قلت نرغويهم، ما كانش كيفاه زعما ما نرغويهمش، قلت نرغويهم. وبزاف اللي سقسوني على هاد المنظمات، المرة اللي فاتت في شحال شوية في شهرين المرة اللي فاتت عجبوهم. شوفوا هاد المنظمات هما شابين، ماشي شابين بصح شهوة كي يطيحوا ما عندكمش، يتكسروا خلاص ما عندكمش يطيحوا. دوك نوريكم déjà واحد راه مكسر، كسراتو ميمتي طاح لها تكسر. كشغل هما ملاح وكامل، شوا السومه تاعهم حسيتها شوية غالية، كنت انايا عطاتني 200، قالت لي روحي جيبي هذوك المنظمات اللي راكو شايفينهم هذوك تاع البلاستيك اللي دايرين 15000 10000، هادو اللي كنت تشوفوا فيهم هادو. قالت لي روحي جيبي لي من هادو، شوالا كانوا عندها في الابيض، بصح مادام بدلت الكوزينة تاعها ودارتها في ال gris قالت لي جيبيهم لي في ال gris. قلت لها صح. انا كي رحت لقيت هاد المنظمات صراحة عجبونا ولا عجبوني شحال شابين. هذيك المدوره كنت خلصتها 65000، وهذوك المستطيل كان اللي خلصتها 40000، وهذيك الصغيرة كامل تاع اللي ندير فيها النعناع والحشاوش كيما نقولوا خلصتها 25. بصح حسيتهم شوية غاليين. قلت لكم هما شحال شابين، كشغل تحسي الفريجيدير تاعك تبدل كاع تبدل. بصح زعما قلت لكم اذا طاحوا ما عندكمش، شغل جايين سانقو ماشي نيلو، جايين سانقو. اما كيما هذه اللي راني نغسل فيها باينة بلي بلاستيك عادي. شتا شنفت عليهم، دارت لي حيحايه ذاك النهار، يا ودي صرا فيا امر الله ذاك النهار. قلت لها ما شوفي، قلت لها شوفي ما تزعفي ما والو، انا يا ميمتي ما نبغيش نزعفها. قلت لها شوفي ما تزعفي ما والو، خليني انا نديهم لداري، ما عجبوكش انا نديهم لداري ومن بعد نرجع نجيب لك هادو تاع البلاستيك، هادو تاع 15000 هادو. هي كشغل ماشي من ناحية غاليين ولا هي جاوها قالت لك بلي زعما هادو ما يشدوش عندهم يطيحوا خلاص. قالت لك surtout حنا عائلة ما لقناش هادو المنظمات، اللي قلنا غير دوك البلاستيك وتربح يا الرابح. هيا قعدوا شحال يا ربي شحال، وقيله قعدوا واحد 10 ايام وكامل، وكانت غضبانه عليهم tellement دارتهم، بصح كانت غضبانه عليهم. من بعد كانوا كي جاونا في العرس وكامل كامل عجبوهم هاد المنظمات. هيا قعدوا عليها من شريتيهم ومنهم، بعد رضات عليهم بغاتهم ومن بعد رجعت بغاتهم. هذه اللي شلتها المرة الاولى هي اللي قلت لكم شريتها غالية ب60000، بصح شحال هايلين زعما كنت تصيبوهم كيما نقولوا يكونوا ناقصين في السومه وكامل، اشروهم خياتي وما كوش في ندامه ولا غير شابين. شهوة الحمد لله سمحوا لي، شهوة غير تاع تحفيظ، تكوني يدك وحدك، ما يكونوش الدراري شغل يخبطوا بزاف، حاجة كيما هادو غير تاع تحفيظ. هذه هي. وهنايا كنت عيانه شوية، كنت راح نحي هادو الزاج ونغسلهم وكامل، mais انا كي نكون عيانه والله ما نحيهم. علاه؟ خاطر دوك نفهمكم، قادرة وحده طيح في يدي تكسر، وانا عندي في الراس كي نكون مليحة نحي الزاجة تاع ال cuisinière ونحي الزاج هذا تاع الفريجيدير. كي نكون مليحة نكون غاية نايضه فرحانة نايضه شو نقولكم كاع شكاين. هيا تما نوض نجبدهم ونرغويهم ونشللهم في خاطري، ومن بعد نخليهم كيما نقولوا ينشفوا مليح مليح، ومن بعد نرجعهم وما يصرا والو. بصح نهار اللي نكون عيانه والله ما نخرب فيهم. ها هو اختي ما كانش كاين هادو قلت لكم، وكاين الزاجة ثاني تاع ال cuisinière. هذه هي كيما شفتوا رغويتهم، كل حاجة رغويتها خياتي وشللتها. من بعد باش ما نعجز قلت مادام راني واقفة نروح نمسحهم على طريقي، ما نخليهمش حتى ينشفوا وحدهم. قلت نوض نمسحهم على طريقي ومن بعد نرجع الخضرة اللي صالحه واللي ماشي صالحه اللي فزدت نرميها. لقيت هنايا سلاطه مازالها ما فزدتش، على كل حال. قلت لهم كون زدتو يومين 3 ايام تبان لي تفسد. وهنا الكارثة اللي درتها يا خياتي، هنايا شوفوا هذه اللي كنت نصور بيها ليكم. هنايا ندير كيما نقولوا سربيته ونكالي التليفون ونصور لكم des fois، ما خاطش ما عنديش support هنا في دارنا تاع التليفون، اتكسرت، الله المستعان، ربي يخلف ان شاء الله. وهنايا يا محلى النقا، لو كان يبغى رجعت كل حاجة اللي مازالها كيما نقولوا تستهلك، مازالها كيما نقولوا normal نقدروا نخدموا بها وكامل. الخضرة اللي فسدت صاير ميتها، واللي مازالها رجعتها خياتي كيما راكم تشوفوا. شوفوا علاش قلت لكم هاد المنظمات بزاف بزاف شابين، بصح شوالا قلت لكم لازم غير تحفيظ هادو الصوالح، لازم غير تحفيظ وصاي، هذه هي. وهنايا جا الحشا كامل اليوم شغل في ذا النهار هذا اللي صورت معكم هذا الروتين. في الليل كامل كانت ميمتي شوات لنا شوية لحم في الكيكوطه، يجي روعه. شوفوا يطيب الزبدة، شفتوا زبدة زبدة، شوفوا ديروا كلشي بارد في بارد، ديروا نفس الطريقة اللي عطيتها لكم تاع الدجاج، نفس الطريقة. شهوة الدجاج شغل ما يطيبش، ما يطيبش شهوة الدجاج، يطيب ليه ليه كي شغل ما يحكمش في الطياب، بصح كنت تعرفوا اللحم يحكم شوية. وهنايا العيد تاعنا شوية مشحم، تعرفوا واحد الشحم سماها طيب بلا زيت، راها طيب بلا زيت. شوفوا المرة الاولى كشغل حنا نبغوها مرقه، surtout انا نبغي اللحم نبغيه مرقه كيما نقولوا بالحمص والبطاطا، بصح العيد هذا مشحم فوق القوة، هذاك الزيت يلعب فوق المرقه، ما تقدريش كاع تاكلي شوية مرقه. هي صح كون جينا نديرو غير شوية صراحة نطيبو ديك المرقه ناكلو غاية، بصح كي شغل العيد هما يبغوا 6 ايام 7 خلاص راه كمل، يصدقوا لي يصدقوه، واللي باقي شغل يطيبوه نص نهار وفي الليل حتى تكرهيه. انا يعزز عليا اللحم حتى يكمل، كي يكمل عاد يعزز عليا تما. كنت راح ندير معكم جولة في ذاك النهار، بصح شد قلت اوه لازم نبدل هذا السلة، ماهيش عجبتني، وكانت في زمان تقول نبدلها، ما كتبش ربي، رحت شريتها لها خياتي، كنت خلصتها 90,000 كيما شفتوا. نحيت هذيك ال rose، وهنايا ستفت شغل الماعن اللي يحتاجوهم كيما نقولوا الكيسان تاع القهوة، surtout الكيسان تاع القهوة اتاي. ومن ناحية الطباسه قلت لها بغيتي ديري طباسه انتي هنايا قعدت عندك. شوفوا انا واحدة من الناس اللي نبغي ال potager تاعي يكون خاوي، surtout السلة تاع الماعين، ما نبغيش السلة تاع الماعين فوق ال potager، مانيش عارفه علاه ضاربني جن، نبغي كيما نقولوا نشري بصح نخبيها تحت ال potager باش ننظم بيها، كل واحد وكيفاه. وهنايا كملت كامل، سما اجلت الروتين هذا غير على جال هذيك السلة، والله غير على جال هذيك السلة. وهاوليك هي الكوزينة تاعنا المتواضعة اللي حست في الفيديو، اسمحوا لي بس كان يصور باليد نتاعي، الله غالب، اسمحوا لي، اسمح يا خياتي. هذه هي، شوفوا صورت معكم الكوزينة ودرت معكم الجولة في الكوزينة، ما غيرت والو، سما ما رفدت ما والو، يعني كوزينتنا كيما راهي بالتنظيم تاعها، بالتنظيم اللي منظماتها ميمتي، خليتها شغل ما خربت والو، من غير السلة اللي قلت لكم هذيك السلة ال rose نحيتها ودرت هاد السلة ال gris. شوفوا هنا عندنا صح chambre الفوق زيادة، كانت ناوية ديرها كوزينه على جال علاه باش تشري طابله، parce que هنايا هاد الكوزينة كون ديري فيها طابله صاي تبلعت، ما عندكش وين تروحي تشوفي، ما كانش كيفاه. هذه هي، وكان هذا هو الفيديو تاع اليوم، نتمنى كان عجبكم، كنت خفيفة ظريفة عليكم، عليا نكون غير نحبكم وتعليكم، وشكرا ربي يخليكم ليا على الدعم تاعكم، مازال وصلتوا حتى لهنايا، نقول لكم والله غير نحبكم وربي يخليكم ليا. هيا تهلاو في رواحكم.